ماشي مسوي، وتوب ماشي مسوي ماشي. خيام يا حسين محروقا وانا هوى علي الليل وراسك راح للكوفة وجسمك راح خيام يا حسين معروفة وانا هوى علي ادخلي زين بروحها راسك راح للكوفة وجسمك راح بظن صحت ابو علي رضيت بليل ليلة العشرة شدايدها ولا دامت وكم مرت علي اليوم مني العين ما وعائلتك ترهمت شي ماتت من الروعة وشي ظلت تحن بالوين خيام يا حسين محروقة وانا هوات وراسك راح للكوفة وإن كنت متعبا لكن مو متعب مثل زينب خيام يا حسين محروقة وأنا هوى علي الليل وراسك راح للكوفة وجسمك راح له نص الليل يا ابن امي ولم طفلة فقدناها اثاري فارت بدهشة تحوم وما حد وياها اش سويتي زينب وحدي طلعت دور وين ملفا شفتها وياك من تداو على خدها دمع حيسيل خيام يا حسين محروقة وانا هوات علي الليل وراسك راح جسمك راح ظننا الخيل جبتها وياي للخيمة ولن اخترت ناديني يا زينب قوم دور وياي ضاع وين طفلاني طلعنا نفتش الوادي ولا تشوف الدرب ولن وجوههم ليا تلوح تقول نجم السهل شو صفلاك يا ابن امي دهر الشام وازاني وهضم الماجرة والمعصار بالمخلوق رواني ليش زينب شفتهم يا الولي I need.
ضم عن وحوش الله. صاح الزينة أنا ضيعني ابن أمي وخلاني غريبة، لا أهل عندي ولا بلد يمي، عني إيش دعوة يا تنجف زينب ويا نسار. تقول خوي ابو علي لا تقول ما عندي شروه، ولا تقول ضيعت الاخوه، انا ماخوذة احسان الشمر بيا اش سوى صوته علم تونت لو ما سمعت جواب من ابوها الحسين. والتفتت ناحيه المدينه قالت السلام عليك امه يا مكسره الاضلاع. صاحت يما يا حسن يما تعالي وشوف الكربلا اش سوت بحالي، اش حال الغريب بغير. لكن ردت عليها امها اش قالت يما انا مو بعيدة انا ثلاث ايام ساكن بيلي، انا شفت حسين من حزام، انا شفت حسين من حزام اخواني ولا جني اخدكم.
غصبا علي يا رجالي فارقتكم، غصبا عليك فارق غصبا علي حسين وحسينا حسين وحسينا ارفعوا الأكف حسين وحسينا حسين وحسينا. شهدت زينب راحت عند المشرعة وش قالت؟ قل يا عباس معنا شيء مضيت الشمور حادينا على عجاب مشان حسرة خواتك والوعد وين يا عباس يا عباس ضعن ما رضيت الشمور حادينا على عجاب مشان حسرة خواتك والوعد وين هالنوم يا ابو فاضل شاط العين قمي خلا ستور محملها وخلي العلام يا ميهوب قدامي ضعن زينة يا عباس ضعن ماشي رضيت الشمور حادينا على عجاب مشان حسرة خواتك وين وعد وين قيلها العتاب يا زينب على راسي وعلى عيني لكن أظن ما جيت الشريعة ولا نظرتيني وين الراس وين العين ما تشوفيني كفيل الصاير بهالحال خويا ما تعذرينا كفيل الصاير بهالحال يا اختي ما تعذرينا تقلا يا وفي الذمة يا صيوان الحرم والسوس هذا العتب من ضامي يا ابو فاضل ما هو من قصور دريت بقطعة جفوفك دريت براسك المطرور عين تأملت جسمك على الشاطئ موزعينك قل قل شجارك الحرمة الوحيدة درست عليها مثل ضيم الجرع لختك تعاتب غير واليها لو عادت يا خويا تنوح في القول بنواحيها عزن من طوب دلالي والمعاتب عناوينه نادت